واش برادر، السلام عليكم. نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. انتم الفريخات ديالكم معكم، قناتكم المتواضعه عصافير البهجه. اليوم ان شاء الله تعالى غادي نشدوا واحد الكوكله ان شاء الله تعالى، وغنحولها لواحد القفز، وغنعطيوها الماكله ديالها والماء ديالها، ونضفوا ان شاء الله المكان ديال الطيور. تبعوا معايا حتى الاخر ومرحبا بكم. كيف ما كتشوفوا هاد الكوبله يلاه وضعتها هنايا. حنت هنا هاد السيباراسيون كانت عندي فيه غير هاد الكوبله بوحدها هادي، هي والنتوه ديالتها هي في العش، وقررت انني نستافد منه ونسيباريه وندير فيه كوبله اخرى. درت فيها هاد الكوبله هادي هنايا، اللهم بارك، ذكر بانديد وانت اللهم بارك البينو عين حمراء. وان شاء الله تعالى الانثى اللي غادي في الكوبله اللي غادي نهز ان شاء الله وغنديرها في الكاج هي هادي كيف ما كتشوفوا، الانثى لاتينو كيف ما كتشوفوا عين حمراء. وغندير معها هاد الذكر هذا، هاد الذكر هذا، هاد الذكر ها هو كيف ما كتشوفوا، ها هو بانديد، هو اللي غادي ندير معاه ان شاء الله تعالى. تبعوا معايا حتى الاخر. وبالنسبه للكاج ان شاء الله هو هذا اللي غادي ندير. ها هو الكاج هذا يلاه خديتو، غندير فيه ان شاء الله الكوبله اللي جبت دابا اللي غادي نديرها فيه غنحطها فيه هنا ان شاء الله. كيف ما كتشوف اخوتي هذا هو الذكر، ها هو اللهم بارك، هذا هو اللي غادي نخشي ان شاء الله. هنا راه تيعض، هو اللي غادي نخشيه هنايا. ها هو كيف ما كتشوفوا مسموم يا صاحبي، مسموم انت، الله الا مسموم. هذا هو الذكر ديال البانديت. تبعوا معايا غنشد الندوه دابا حاطه. وهذه هي الانثى، اللهم بارك، لاتينو عين حمراء. نحطوها حتى هي مع الذكر. هاي كيف ما كتشوفوا لاتينو عين حمراء. حطيت لهم الماكله ديالهم، حطيت لهم الماء ديالهم، درت فيه شويه الخل ديال التفاح، المأكليه ديالتهم حتى هي، القفص اللهم بارك نظيف نقي. هادشي اللي كاين صافي. وكيف ما كتشوفوا راني انتهيت، حطيت هاد الكوبله هنايا، حطيت لها الماكله، حطيت لها الماء، المسائل اللي خاصينهم. الكوبله الاخرى حتى هي اللهم بارك هي ديال سبانجل، اللهم بارك. غاديش تبان مزيان. لا. هادشي كتولي كديرو كل يومين تقريبا، كل يومين تقريبا خاصك تبقى تنقي الطيور ديالك، سي نورمال باش داك التعفنات كيحيدو ما كيبقاوش. كتنقي ببالا ولا هادي لعبنك ديال السيمه. كيف ما كتعرفوا اخوتي، اهم حاجه هي النظافه ديال البلاصه اللي حط فيها الفريخات ديالك، خاصها تكون نقيه باش الطيور ديالك تيكونوا حاسين بواحد الراحه.
صافي كيف ما كتشوفوا بقاو عندي هادو الثلاثه اللي بقاو عندي. جوج باقيين شويه صغار، وهذا الذكر هذا ديال الهوريكل كيف ما كتشوفوا اللهم بارك. باقي عندي هاد الذكر كنحط لهم الماء والماكله هنا كيف ما كتشوفوا، هنا فين تياكلوا هنا فين كيشربوا. كيف ما كتشوفوا الطائر الاخر تا هو نزل تياكل هنا فين كياكلوا. نخليكم مع جوله مع الطيور اللي عندي اللهم بارك. ديالنا شكرا بزاف لكم على المتابعه ديالكم. شكرا لكم بزاف بزاف بزاف، ونتمنى ان شاء الله تدعموني باللايك لايك لايك والاشتراك، ومرحبا بكم في عائله عصافير البهجه. نتلاقاو ان شاء الله تعالى بحلقه جديده.